الخلطة مشان السعال. نحن بتعرف أنه نحن وقت بننتقل من موسم لموسم، وخصوصا بهذا الموسم بتغيير هذا الطقس بيكون حرارة عالية، يعني بالنهار حرارة عالية، بالليل حرارة واطية، بدور الاي سي تبعنا يعني المكيف الهوائي تبعنا أو مفوت على مكتب بيكون قوي ونحن جايين من غير حرارة، بصير في عنا السعال. السعال عم يبقى عنا فترة كتير كبيرة، عم يوجعنا الصدر كتير، عم يوجعنا. مش هيك أنا بدي نقيلهم هيدي الخلطة، هي خلطة بسيطة جدا بس ولكن عندها منافع كتير قوية. أول شيء بدي أخذ الطحينة، بدي الطحينة معروفة، بدي أخذ ملعقة من الطحينة. الطحينة هي الجلجلان مرحي اساسا؟ ما بعرف كيفاش داير وشنو هو اللي باش يفهموا؟ الطحينة هي معمولة من زيت السمسم. السمسم الجلجلان. جنجلات. اوكي باش يفهموا المشاهدين تاعنا. منيح قلتونا. لكن الطحينة عندها منافع جدا وخصوصا للبشرة الناشفة. إذا عندنا جسمنا بنشف دايما، يعني مناطق الكوع مثلا، نحن بنقول الركب، الكعاب تبع الاجرين، هيدا كتير فعال جدا. زيت السمسم عنده فعاليه كتير قويه وكتير مهم، وهو اشهره طبعا نحن بنقول بشمال افريقيا، يعني فينا نقول السودان، اريتريا، فينا نقول اثيوبيا، فينا نقول مصر. هول المناطق اللي هي الجودي تبع شو اسمه الطحينه او السمسم، زيت السمسم. بدي اخذ طبعا بدي اخذ زيت زيتون، بدي اخذ نصف ملعقه زيت زيتون، وبدي اخذ طبعا حبة البركة، نصف حبة بس بدها تكون مطحونة. وهون بدي اخذ تقريبا ربع ملعقة عسل. اوكي، هيدي الخلطة هي عندها منافع جدا كتير قوية. ليش؟ اول شيء انا العسل هو بيرطب لي هيدي الزون كلياته. الطحينة بتعطيني مثل يعني هي بتعطيني مثل كفر هيك، بتغطي هيدي المنطقه اللي انا وقت بقحها كثير بصير في عندي مثلا تفسيخ، يعني نحن بنسميه جروحات بقلب هيدا الزون كلياته. هي بترمم هيدي المنطقه كلياتها. حبه البركه بتعطيني الباور او بتعطيني. بدي اخذ هيدا السيترون، يعني هيدي الحامضه مثل ما هي، بدي شقفها لأربعة. أنا مكبرها شوي لأنه نحن لازم نحطهم مثل هيك بوق كبيرة، قطر ميز نحن بنسميه. أوكي، بنحط فيه 4 حامضات بنشقفهم. بدي أحط 4 حبوب من الثوم منه مهروس، بدي إياه حب. بدي آخذ ملعقة كمون، كراوية، اوكي. بدي اخذ يعني بدي غمرهم شوي بزيت الزيتون مثل ما عم تشوفوا لانه بدي انقعهم. بدي اخذ العسل، لازم يعني ينغمروا مزبوط. هيدي الخلطة بدي اتركها 7 ساعات منقوعة بفي، يعني ما يكون في بظلام، يعني ما يكون في نور عليها. بدي غطيها بشيش وبتركها 7 ساعات ل 8 ساعات. من بعد منها بصير مثل ما هي، لا بخلط ولا بعمل شيء. يعني هي السوب تبعها بصير فيها سوب. باخذ ملعقة كل يوم على الريق، كل يوم على الريق باخذ ملعقة، وهيك بحس حالي انه انا بلش الشرايين عندي عم تتفتح احلى واحلى، عم نظفها. الالزهايمر بلش يخف لانه انا وقت بكون الشرايين يعني عم برجع اضغط الدم كلياته ليرجع يفوت على هذا الزون كلياته حتى ما يصير في عندي فقد للذاكره. طبعا الناتشوري كلود مثل ما بتعرفوا عم تختار دايما برودوي مميز لتحكيكم عنه كرمال ترطيب البشره. طبعا أنا بقول دايماً نحن وقت نمرق على الأسواق أو على الصيدليات أو على بارافارم لنقدر نختار أي شيء بيناسب بشرتنا، نحن لازم تكون أساسية فيه هو كيف ننقي الزيوت اللي بقلبه. طبعاً أنا وقت حكيت عن الحمض الهيالورونيك أو الهيالورونيك أسيد، وهلأ صار مختصر له الأشقة، هو كناية مثل ما قلت من الأول هو مولكيول صغير بيدخل بس، ولكن مش كل شيء انكتب عليه HA أو الحمض الهيالورونيك يعني هو حمض هيالورونيك. حمض الهيالورونيك هو 3 أنواع.
عندك نوع هو بيفوت على قلب البشره على هالخليه بجددها، بتكون سريعه، المولكيول تبعه نحن بنسميه من 10 ل 20. عندك المولكيول اللي هو سطحي اللي هو بيعبي المي، مشان هيك نحن بنسميه بالناتشورال كلود بنسميه البوتوكس، هو سيروم، هو بنحطه تاب تاب مثلا اذا بدنا نعبي الخدود، نعبي الشفاه، نعبي هذا الزون كلياته، الفورهيد تبعنا، كل هذا بنسميه نحن بين ال 30 وال 50 المولكيول تبعه حتى يضل سطحي ويعبي وما يكون في عنده اي مشاكل.